اروح تشوفوا نديرو مع بعضنا جينواز ناجح وخفيف وسهل au même temps. نديرو 4 بيضات معاهم 115 غرام سكر مع معرفة vanille، نخلطهم لمدة 30 ثانية مع بعضهم. هنا نزيد الفارينة ومعها الخميرة كيميائية مغرف. الفارينة درت 145 غرام فارينة. نزيد نخلطهم لمدة حوالي 30 ثانية حتى يتمزج الخليط مع بعضها. هنايا بعد ما نخلط الخليط تاعنا نزيد حوالي 20 غرام من الميكسو. تختلف النوعية تاع الميكسو، كل واحد يدير وش يساعدو. احنا بعد نزيد 3 دقايق بياض الخليط تاعنا والضعف لانه فيه الميكسو. وهنا درتو في ال moule هذا، القطر تاعو حوالي 25 سنتيم، الارتفاع تاعو 6 سنتيم، يعني تجي مرتفعة وتجي ما شاء الله. وصفة سهلة وناجحة. بالنسبة لطريقة الطهي، اللي عندهم cuisinière يشعلوا من تحت حتى نطيب، بعد يشعلوا لها من الفوق حتى تحمر، وخلوها تطيب على راحتها، وشهية طيبة، وإن شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة تاعي شيف بريدي. سلام.